مشاعرنا مش هي اللي بتسوقنا. يعني ايه لا يجرمنكم شنآن قوم؟ معناه ايه الكلام ده؟ سؤال جديد جالنا. ممكن اعرف معنى الآية رقم 8 في سورة المائدة؟ معنى مهم جدا هنفهمه ونتدبره سوا. سورة المائدة سورة مدنية، يعني نزلت في المدينة، وزي معظم السور المدنية هتلاقي فيها تكاليف وتشريعات مهمة جدا لينا، زي الموجودة في سورة البقرة والنساء والأنفال وغيرهم. وفيها هتلاقي فروض وأوامر كتيرة، منها الأمر المهم جدا في الآية دي. الآية بتبتدي بدعوة المؤمنين إيمان صادق إن هم يكونوا قوامين لله شهداء بالقسط. يعني إيه؟ يعني يقوموا لله بإيمانهم الصادق ده، يعملوا بيه، يلتزموا بكل عمل ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بيه وبطاعته، ويبتعدوا عن نواهيه. وشهداء بالقسط يعني يلتزموا بالعدل في الشهادة، يعني نكون ملتزمين بالعدل في شهادتنا على نفسنا وعلى الناس. والتحذير اللي جاي ده مهم جدا جدا بخصوص الشهادة دي. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، يعني اوعوا كرهكم وبغضكم الشديد لقوم شنآن يخليكم أو يدفعكم، يجرمنكم على انكم تظلموهم او ما تكونوش عادلين معاهم في حكمكم، سواء بالقول او بالفعل. يعني خليكم عادلين منصفين في احكامكم على احبائكم واعدائكم، مش عشان هم اعدائكم وعشان ما بتحبوهمش تظلموهم وتيجوا عليهم، لا، عادلوا. هو أقرب للتقوى، أقرب للصلاح والفلاح واتقاء النار. كأن ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا إن العدل طريق للتقوى واتقاء المعاصي والوقوع فيها وحفاظ النفس من الهوى، عشان احنا مش بنحكم بالهوى. مشاعرنا مش هي اللي بتسوقنا. يعني لا تحابي وتجامل وتنصف اللي انت بتحبه، ولو اتحط في نفس الموقف ده حد ما بتحبوش او بتكرهه تقوم جاي عليه وتظلمه وتستبيح حقه. لا، ربنا سبحانه وتعالى نهانا بقى ان احنا نعمل كده. احنا ما بنحكمش بالهوى، احنا بنحكم بالعدل. والعدل ده يشمل حبايبنا واعدائنا وحتى الناس اللي ما بنحبهاش. يعني فكروا فيها كده، احنا بنعمل كده، بنحكم بالهوى. لما بنلاقي حد ما بنحبوش واقع في ضيقه او مظلوم، ممكن جدا نجور عليه ونقول لا يستاهل، لا عشان انا ما بحبوش، فاستبيح حقه واقول فيه ما ليس فيه واظلمه واجي عليه. في حين ان لو حد بحبه هنصفه وهقف جنبه واقول لا ده ظلم ولازم اعدل ولازم انصف. فربنا سبحانه وتعالى نهانا ان احنا نعمل كده. احنا بنقف مع العدل وبننصف وبنعدل، سواء كانوا أحبائنا أو أعدائنا. وبتأمرنا الآية في الآخر وتأكد على تقوى الله والالتزام بيها، وإن ربنا سبحانه وتعالى خبير عليم بكل اللي بنقوله وبنعمله وهيجازينا بيه. ربنا سبحانه وتعالى بيأكد على عدم الظلم، وإن ربنا حرم الظلم على نفسه وعلى عباده. حتى لو كانوا أعدائكم اوعوا تظلموهم وتيجوا عليهم وتجوروا عليهم وتستبيحوا حقهم. لو أول مرة تفهموا الآية وتتدبروها بالشكل ده، اكتبوا لي في الكومنتات. تنسوش طبعا تحفظوا الفيديو وشير مع أصحابكم وخلي الكل يعرف المعنى ويتدبر ويستفيد. ولو عايزين آيات تانية اكتبوا لي في الكومنتات.